ايه علينا، بطلت اكل. لك ليش انطمزت؟ ليش؟ يعني حرام جوزك؟ كل ما بفتح لك سيرة الجواز بتنطمز، يعني حرام شوفك متهني. ماشي امي، بتجوز بس بشرط. شو؟ بتلاقي لي شوفيرة تاكسي. شوفيرة تاكسي؟ عنا مسموح بالبلد شوفيرات التاكسيات؟ ايه مسموح لك امي، طبعا مسموح. هلا وانت طالعه من فوق لتحت، قصدي من تحت لفوق، عم تشوفري بالصينيه، في شي شرطي اشر لك شي؟ لا. اكلتي شي مخالفة على الدرج؟ لا. لقيتي شي اشارة حمراء؟ لا. معناتها مسموح لك امي. تمر قلبي. بس تكون حلوة. ها؟ ولا يهمك. هو شكله لا. يا سعدتي والله كبيرة. قوام قوام شرشرة. عم دللك زيادة. بندوراي بندوراي. كمان وحدة عشان تنبلع. اخ اخ اخ، فايق بكير اليوم. ما شاء الله ما شاء الله، وكان وعامل شاي كمان، ايش هو عدا ما بدا. صباح الخير معلم. معلم عماد، عم نقول لك صباح الخير معلم عماد. لك الو، لك الو عماد. الو الو، مع الغلاظة. لك شو هالحظ هذا؟ لفوت اشتغل اشرف لي. ميت اهلين والله، اهلين بهالعين، اهلين عن طائين، سبت واحد وتنين، من ركبك عترين، بنعطيك فرنكين، بنقول لك تعال بعدين. الاسم بالخير؟ سركيس. والله على اي خط؟ على خط المالية. شان هيك طالع خلقك انت. لك رايح على المالية هلا بدك تدفع قبيض، الله يكون بعونك. شو هالبلد، شو هالوضع؟ لا تحكي على البلد اذا امرت يا عيوني. لك عفت حالي بهالمعاملة اللي عم ساويها ولسه ما كانت تخلص. إيه ما ضل طابق وما ضل دائرة الا ما زرتها، وما ضل بخشيش ورشوة وفوق الطاولة وتحت الطاولة الا ما دفعت. إيه ما صفي شيء معي روح ادفعه. إذا بدك مصاري لعيونك، أنت باينتك شبقة بضاية تنخدم. من القرش للألف، الله وكيلك، الناس لبعضها. لك يا أخي مو موضوع مصاري، موضوع كرامة، كرامة يا ناس، كرامة. شو الكرامة؟ علي الحلال أحلى فطبول بيلعبوا الكرامة، شو بقى؟ كارماوي، كارماوي ماوي blue، كارماوي blue. لك يا أخي شو دخل فريق الفطبول تبع الكرامة بكرامة البني آدم؟ ايوه سياسة بالحرية يعني. لك مو سياسة يا أخي. يستر على أختك، أنا ماشي زول زول وعم أقول يا رب السترة، قيمنا من هالسياسة يا منزي.